السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العشران la famille، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنجاوب واحد الدري سولني السؤال التالي: الا بردات معك الدريه شنو دير ليها، ولا شنو تصرف معها، كيفاش تصرف؟ ايوا شدوا فراسكم، غنبداو على بركة الله. هنا السؤال ديالنا كيفاش نتعامل مع الدريه اللي برداتها عليا؟ يعني برداتها عليا بمعنى ما بقاش كتصيفط بزاف، ما بقاش كتجمع معاك، ولات واحدة اخرى كما كنقولوا. هنا غادي نعاود لكم واحد القصة ديالي مع واحد الفرمليه اللي طرا لي معاها نفس ال plan، ولكن كما انا كتعرفوا عليا استاذ في هادشي ديال التخربيق جاني عادي. ولكن خصني نعاود لكم هاد القصة باش تستافدوا منها وتفهموا ال plan كيفاش داير. لذلك ردوا معايا البال وركزوا مزيان، وسمحوا لي الا قلت شي حاجة ماشي هي هذيك ولا شي رد في الصوت او الاداء، لانه غير كرتاج السكريبت كتبته ولكن كبير داك السكريبت، غادي نقاس فيه شي 60 دقيقة. لذلك غنحاول نعاود لكم القصة بارتجال وبخلاصه، ونتمنى توصلكم الفكرة. وشي نهار ان شاء الله نديرو شي live وتسولوني مباشرة ونجاوبكم مباشرة، كاع يكون حسن. هذا هو المهم. المهم سيدي، هناك قصتي مع سهام بدات بطريقة كي كاع القصص، عطيتها شوية ديال الاهتمام، الدريه عجبها الاهتمام ديالي وما عرفتش عجبتها حتى الشخصية ديالي، حيت الصراحة انا ماشي شي واحد اللي ساهل، انا بخبيزتي راه زعما التجارب اللي دوزت في حياتي كونات عندي واحد الشخصية زوينة. يعني في اي لحظة نطيح لك مع الدري، في اي لحظة نخرج معاه في علاقة، نقدر اول موعد. انا دابا حاليا وصلت لواحد المرحلة ديال اول موعد نقضي فيه الغرض، اول موعد، يعني ما تستغربش، اول موعد نقضي فيه الغرض. المهم سيديناك هاد الفرمليه عجبها، مرة كنقول لها في شي story ولا شي لعيبة، صافي عجبها ال plan، شبعت لها الايكو ديالها، قالت هذا هو اش تنقلب. طولنا الهضرة، تعارفنا كدا، السيدة بحال كتلاقات مع واحد العطلة، عطاتني الوقت مزيان، ابيلات. تخيل معايا انا صاحب خدام 6 الصباح خصني نكون فايق، هي بغات دوز appel مع 2 الليل، يعني شي حاجة راه بزاف. الدريه مهتمة بيا بزاف، و الا قلت لكم فرمليه، راه الفرمليه اللي جات في بالكم راه هي هذيك الزق مليح. الدريه عامرة من اللور ومن القدام، ملبنه، الدريه بيضة وملبنه، راه ماشي هي جيت انا ونقيت عليها في ال story، راه الدريه ونص. المهم سيدي كاع كنتفكر انا ريوغي كيسيلو، والله الا مليحة الدريه، مليحة متكوكا والراس تاع البتز ولا خارج. ايوا سيدي هناك عطاتني الاهتمام وانا كندوب، ولكن فاش كنكون كندوب كنكون في واحد الجانب اخر كنتجمع. علاش؟ برد سخون مولاي يعقوب، حيت انا déjà ضربت شحال من علاقة، هاد البديات ديال البوزندكه شفتو ماشي مرة ماشي جوج، لذلك كنكون موجد، يعني كنطيح وما نطيح، يلا فين تسطى طيح بلا ما تطيح. والله العظيم. عرفتي لا تحطي وما تحطيش كتكون يا سلام، اما لا تحطي وتحطي يدك فيه. ايوا سيدي هناك عطاتني الاهتمام l'appel ات، لدرجة انها كدوز لي الوالدة ديالها في portable، تجمعو كتا امتى نتلاقاو، امتى غيتسالي هاد العطلة، با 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 با. دوزني شي شهير بحال هكا، الدرية ولات كتقول لي توحشتك ما توحشتينيش، حبيتك ما حبيتينيش، ولات كتقول لي I love you ب l'anglais، حتى انا كنقول لها هاديك me too، فهمتي زعما هاديك اللعيبة ديال. المهم تأكدت بأنني طحت ديال المعقول صافي. هنا فين جات واحد الوقت ديال انها 3 ايام ما كتحلش، او حتى هادي فين مشات، مولفه كل دقيقة كتصوني، كل دقيقة كتسولني، كل ساعة كتصيفط شي message، شي تصويره، شي لعيبة. المهم الدري غبرات، راسي ضرني، بدا كيطلع معايا القلب، ياك هو ما الزعطه هادي، ولكن انا شاد في راسي فهمتي. غير هو كأي بشر كتولف واحد البشر، كتولي كتفكر فيه، كتولي كتخاف تفارق معاه، كتولي شحال من لعيبة فهمتي. المهم اسيدي هناك الدريه بدات تطمر 3 ايام تتجاوبني، كتقول لي ما كنتش مساليه، كنت خارجه، كنت داخله، كنت كذا كذا كذا. المهم كتطلق عليا حتى انا كي الحمير كندير فيها راه فاهمها وداك الشيء. جا واحد النهار المهم شفت انا راسي غنبعدو، قلت اللهم نتلاقاو. المهم درت مع واحد النهار نتلاقاو، باقي كنعقل هذاك النهار كان الخميس، قلت لها نتلاقاو الخميس، قلت لها اش مقت، قالت لي انا خاوية عندها النهار، قلت لها نتلاقاو بالعشية مع ديك 2 3، قلت لها الله يسخر. صافي انا تحركت مشيت للمدينة اللي فيها هي. شوف ملي كنقول مشيت للمدينة اللي فيها هي راه ماشي سافرت، راه انا ساكن في البادية، مشيت للمدينة ديال اكادير، هي كاينة في تيزنيت غتجي لاكادير فهمتي. هي اصلا كتقرا في اكادير وانا اصلا قريت في اكادير وكنقرا فيها وساكن فيها، عندنا تما الدار وكذا. المهم مشيت هناك زعما انا كاين في اكادير وهي كاين في اكادير، غير هو انا كاين في واحد البلاصة اخرى وهي كاينه في جهة السلام تما كاريه وتقرا. ايوا الفرمليه قلت ليها كيفاش ال plan ديالك، قلت لي اليوم الخميس، وما جاوبتنيش داك النهار بعدا حتى العشية قطعت الاتصال. وفي العشية قالت لي اسمح لي والله ما قدرتش نحل بالنهار، راه وقع لي وزادونا السوايع وداروا لنا امتحان على غفلة. المهم قلت انا ماشي مشكل، درت قبل تربح، حيت داك النهار ما كنتش معول عليها 100%، انا une fois سدات عرفت ال plan. المهم قلت لها نتلاقاو غدا، لا ماشي انا قلت لها نتلاقاو غدا، هي قالت لي نتلاقاو غدا. هنا جا النوبة ديالي انا فاش نتعفر عليها، قلت لها نتلاقاو غدا، قالت لي نتلاقاو غدا، قلت لها ما بساليش، قالت لي صافي الا ساليتي وكذا قولها لي باش نجي عندك، زعما بغات تعوضني. الله يسخر، قلت انايا ندير بحال قضيت شي غلط الصباح ونقول لها نتلاقاو. صافي مشيت جوال 12 بحال هكا تنصيفط ليها، قلت لها زعما راني ساليتي لا بغيتي نتلاقاو، قالت لي ما مساليش دابا عندي امتحان ونخرج مع 7 د العشية، ولكن شوف راني جاي عندك فين ما كنت مع 7 د العشية. اواه صافي طمأنت ورجعت للبلاصة فاش ساكن. راه ما يسحبش ليك خسرت شي حاجة في الطريق ولا سافرت لشي قنت ولا، راني خارج نتسركل، ما كاين لا transport لا والو، خارج نتسركل، دويت جمعت. المهم بقيت كنتسنى في البلاصة فاش ساكن. هبطت لواحد القهوة وقلت لها جات غادي نتلاقاو هنايا. وصلت 7 د العشية، صيفطات لي قالت لي شوف دابا 7 د العشية هادي وراك عارف وما غاديش يبقى لينا وقت بزاف، وغادي نتلاقاو غير ساعة ولا ساعتين وما كافياش، اش بان ليك نتلاقاو نهار اخر؟ غد ليه غدا ديالك، غدا صافي. خوت انايا دير معايا الدري plan بحال هذا ما نكترش معاه. صافي فلتي الاولى الثانية، الا قلت لك جيت الثالثة راني حمار. اصلا الثانية انت اللي شوف الا درت معاك الدري تلاقاو النهار الاول وزقلاتو، عمرك تقول لي انت النهار الثاني نتلاقاو ولا ما عادش نتلاقاو، راه هذاك الشيء test مباشر. الا قلتي نتلاقاو غد ليه وانت اصلا يلا رفضت لك النهار الاول ولا خرجت لك شي plan ولا قالت لك راني مشغولة ولا عارف راسك فشلتي، يعني خلاها هي ت proposer لك النهار. الخرجه الثانية خلاها هي ت proposer. المهم سيدي هناك مني دات معايا هاد ال plan حتى انا طمرت عليها، خرجت سركلت مع راسي ما بقيتش سولتها، وحتى هي طمرات ما سولاتنيش. ايوا هذا هو ال plan. ومن بعد رجعنا كنهضروا عادي جدا، ça va بخير، انا هنا كدا من لهيه، وكنجمعو مرة مرة، تقطع الاتصال، تبقي نهضرو مرة في شحال، حنا راه باقا فهمتي كنحقدوش وداكشي. المهم صافي الدرية بقات تتبرد تتبرد تبردات ديال بصح. دابا شنو هو المشكل؟ دابا كاين واحد النوع ديال الدريات اللي كيكون toxique. كيفاش كيكون toxique؟ الصراحة خصني نشرحها لكم في فيديو اخر. المهم هذا الفيديو شرحت اي وريت لكم كيفاش دازت العلاقة. الفيديو الثاني ان شاء الله غنشرح لكم شنو هي العلاقة ال toxique، لانه بخلاصة نقول لكم شنو هاد الدريه toxique بخلاصه، يعني دريه مسمومة. الدريه مسمومة هكا كتكون في العلاقة، كطيحك، كتبغي دوز عليك الدكاكه وتخلى عليك. يعني الا تحسب مع هاد النوع من الدريات عرف راسك راك هزك العمى. يلا تهلاو ونشوفكم في فيديو جديد. الفيديو الثاني اللي غنهضر فيه على العلاقة ال toxique وكيفاش تجاوزها، حيت انا ما كنهضرش على شي حاجة باش نهضر عليها، كنهضر عليها باش تلقى حل، باش تزطط راسك مع دريه بحال هكا الا كانت. تهلاو لي فراسكم، خلوا لي تساؤلاتكم، تعليقكم، كلشي. تابوناو اللي ما مابونيش، راه غادي نبقى نلوح هادشي ديال الفيديوهات. يلا تهلاو.